أمي بترجاك. وقف ابني، استنى، بترجاك استنى. إذا ما بدك أنا ما رح فوت لجوا، بس في شي مهم لازم أعطيك إياه أمير. أمي ما بدي شي منك. ليك، أنت ما سألتني أبداً كيف عرفت أكاذيب فريحة. أمي. ليك أنا هيك عرفت. ليك هي الرسالة مبعوثة إلك. أصلاً كان لازم أعطيك إياها قبل شهور، بس أنا ما قدرت. قراها، اللي فيها بهمك.